بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بنرحب بكم في قناتكم يوميات زملكاوي، وبنشكركم على دعمكم لينا باللايك للفيديو والاشتراك في القناه وتشيير فيديوهاتنا عشان توصل لاكبر العدد من المشاهدين والمتابعين الاهلاويه والزملكاويه. وبشكر اخواتي الاهلاويه وحبايب الاهلاويه على تعليقاتهم الجميله والظريفه والمؤدبه والمحترمه على قناتهم يوميات زملكاوي، ومستنيين دعمكم وتشجيعكم اخواتنا الزملكاويين. النهارده هنتكلم على لعيب كبير جدا يعتبر من ابرز واحسن المواهب اللي موجوده في مصر، وعمل مشاكل وعامل دوشه كبيره جدا الفتره الاخيره. امام عاشور يا جماعه موهبه من احسن المواهب اللي موجوده في مصر، ما يقلش من وجهه نظري عن محمد صلاح وعن زيزو وعن الناس القفشه والناس دي. ولكن امام عاشور في الزمالك كان تقريبا افضل لاعب في الزمالك في وجود زيزو وفي وجود بن شرقي وفي وجود فرجاني ساسي، والجيل ده كان برضه امام عاشور منور وباين قوي اداء ودفاعيا وهجوميا. بسم الله ما شاء الله عليه، لعيب من نوعيه اللعيبه اللي هي تلعب في اي مكان، عامل زي ابراهيم سعيد كده مثلا، عامل زي حسني عبد ربه، الناس اللي هي عندها رقم واحد مهاره التصويب. بسم الله ما شاء الله عليه. امام عاشور بيجيب اجوان تقريبا من اي مكان في الملعب، رجليه تقيله جدا، رجليه مظبوطه. واجوانه مع الاهلي بصراحه انا بشوفه بيجيب اجوان غريبه جدا على الطاير وكده. بس كمان نتكلم على امام دفاعيا. امام عاشور لو لعبته مثلا في مركز باك يمين باك شمال في خط الوسط ديفندر، بسم الله ما شاء الله الحته الدفاعيه عنده 10/10. فدفاعيا وهجوميا وكل حاجه نقدر نقول ان امام عاشور واحد من افضل اللعيبه الموجوده في مصر، ومن افضل اللعيبه اللي لعبت للاهلي والزمالك. ولكن مشكله امام عاشور بدا يهبط مستواه ومستواه يقل، حتى ان هو يطلع بره التشكيل الاساسي لمنتخب مصر وللنادي الاهلي لما بدا يتجه للشو وللبروباجندا، وبدا ان هو يغلط وما يلاقيش حد يحاسبه. شفنا امام عاشور لما كان في الزمالك وشتم كابتن صالح سليم وشتم جماهير الاهلي، خد عقوبه ايقاف 10 ماتشات. طب انت يا امام عاشور لما رحت الاهلي وبدات ان انت تغلط في جماهير الزمالك وتغني ضد جماهير الزمالك اللي انت اصلا قبل كده كنت بتبوس التيشيرت وبتحلف 100 يمين ان انت زملكاوي، اداره الاهلي ما بتعاقبوش، ودي النتيجه. امام عاشور النهارده متغرم بمليون جنيه وواخد ايقاف ان هو يلعب في ماتشات النادي الاهلي وفي التدريبات، وعامل مشكله مع كابتن الفريق محمد الشناوي.